السلام عليكم, bonjour, bonsoir mesdames et messieurs. C'est à l'appareil. الصيف صيف والحمار تكيف والكلب يتكيف الريم والحمار يتكيف النسيم والقط يتكيف la phrase والعود يتكيف الكرافن والجاك يتكيف سيلكت والمالبورو. جيت باه نقول لكم باللي الدعوة سخنت. الصيف دخل c'est bon، وقت les jet-ski، وقت les palmes، وقت الماسكوتيو، وقت الحوت والحوتات. أنا ماذا بكم توجدوا ال paquetage تاعكم. باه تروحوا للبحر ça y est، parce que الدعوة راه c'est bon سخنت حمان ça y est. بنادم ولا يرقد كي القط سخانة هادي. ايا مالا ماذا بكم توجدوا ال paquetage تاعكم وتجيو عندنا للبحر. ماذا بكم تجيو عندنا للبحر تفوتوا فيها تبحيرة شابة. وهذه هي. اللي ما عندوش pantacourt نعطوه pantacourt، اللي ما عندوش claquettes نعطوه claquettes. نديرو نداء de toute façon الناس اللي ما عندهمش الصوالح هادو. اللي ما عندوش مايو نشرو له مايو، اللي ما عندوش كان اللي يبغي يدير منقوش في الصيف ما عندوش منقوش نشرو له منقوش. اللي ما عندهاش جال باه يشوك شعره نشرو له جال. اللي عندها la peau sensible نشرو له les crèmes عند Yves Rocher. اللي ما عندهاش باليش انا اللي ماشي واجد نوجدوه صاي نقوه. ترى كاع مقودة كاع. هذه هي. غاشي راه في الطريق، على بالك بلي circulation كبيرة ما تلقى وين تمشي. اوف j'en ai marre، j'en ai marre في الكواليس. c'est j'en ai marre الكواليس. هذه هي. Voilà. De part ça, ça va. J'espère que vous allez bien. راني تما absenté pour 2 jours. سمحوا لي j'étais occupé. راني رجعت. Je suis de retour comme vous voyez. Parce que حما بزاف، درجة الحرارة مرتفعة. وهاد ما قدرش كاع يمشي والله. Portez-vous bien et à bientôt. J'espère que صحابنا تاع اليوتيوب تهلاو فينا ب les vidéos، تهلاو فينا بالموسيقى، تهلاو فينا فاهم. انا نبغيكم بزاف حبابنا. السلام عليكم. تهلاو في روحكم.